المعبر على أهبة الاستعداد، التحضيرات بمراحلها النهائية. جيب المقص علاء، وينك علاء؟ تسمعني إبراهيم؟ جيب المقص علاء، وينك علاء؟ هل تسمعني إبراهيم؟ هل صوتي يصل إليكم سفانة؟ جيب المقص علاء، وينك علاء؟ يعني مشاهدين معي الآن هذه اللحظات الأولى يا شباب، نحن على الهواء. المقص المقص من العلاء، واثق المقص المقص. لو نقدر نقترب شوي. عفوا عفوا سيادة المحافظ. لمين بدك تبعت؟ شو قل لي؟ نعم اسمعني زين، ها تسمعني؟ عندما تحررت أهالي قرية السويعية والهري أتانا الحشد وأخذ منا. طيب. 150. سؤال، بدي أسألك سؤال. هلا. هلا أنت جاي على المعبر اليوم. إيه؟ ليه؟ جاي أفرح. تفرح؟ إيه؟ يلا شرف لنفرح. مبسوط؟ يلا تعال طريق. نعم هي اللحظات الأولى.